السلام عليكم أصدقائي الطلبة، الناس ديال ليكونومي الاقتصاد. كنتمنى تكونوا غادي مزيان مع الدروس ديالكم. وصلنا في هذا الموديول ديال دروا كوميرسيال، وصلنا لي زانسكريبسيون او ريجستر دو كوميرس، تسجيلات في السجل التجاري. Selon l'article 36 du Code de commerce, les inscriptions au registre de commerce comprennent les immatriculations, تسجيلات, les inscriptions modificatives, تسجيلات اللي كيكون فيهم شي تغيير، ملي كنغيرو شي حاجة كنسجلوها حتى هي، et les radiations, تشطيب. بالنسبة les immatriculations, les personnes assujetties à l'immatriculation sont énumérées à l'article 37 du Code de commerce. Ce sont الناس اللي هما خاضعين للتسجيل في هذا الريجستر دو كوميرس. كاين في هذه المادة 37 من مدونة التجارة. شكون هما؟ كاع لي بيرسون الذاتيين والمعنويين، مغاربة كانوا أو أجنبيين، اللي كيزاولوا exerçant une activité sur le territoire du royaume، كيزاولوا واحد النشاط في الأراضي ديال المملكة. toute succursale ou agence commerciale، أي فرع أو وكالة تجارية d'entreprise ماروكان ديال واحد الشركة مغربية أو شركة أجنبية، حتى هما خصهم يتسجلوا في هذا الريجستر دو كوميرس. toute représentation commerciale، أي تمثيل تجاري أو agence commerciale des États، شي وكالة تجارية ديال الدولة، collectivité ou établissement public étranger، ولا ديال شي منظمة عمومية اللي هي أجنبية. وأيضا tous les établissements publics marocains à caractère industriel ou commercial، كاع الإدارات المغربية اللي عندهم واحد الطابع صناعي أو تجاري soumis par leur loi à l'immatriculation au registre de commerce، خاضعين بالقانون ديالهم لهذا التسجيل في السجل التجاري. وأيضا tout groupement d'intérêt économique، المصالح، التجمعات المصالح الاقتصادية حتى هما كيخصهم يتسجلوا في الريجستر دو كوميرس. cette formalité doit être accomplie، هاد الشكلية ديال التقياد في هذا السجل التجاري خاصها تتم via une demande écrite du commerçant lui-même، خاصك دير واحد الطلب خاص هذاك التاجر بنفسه يدير واحد الطلب خطي او دو سون مونداتير ولا الوكيل ديالو موني دون بروكوراسيون، وعنده واحد الوكالة غتكون مكتوبة او بلو تار دون لي 3 موا دو لوفرتور دو ليتابليسمون كوميرسيال، إلا تعطلتي 3 شهور مورا الافتتاح ديال هذيك الوكالة التجارية ou de l'acquisition du fonds de commerce، ولا الشراء ديال واحد الأصل التجاري. من بعد هادو لي زيماتريكولاسيون، من بعد عندنا لي زانسكريبسيون موديفيكاتيف. ديجا كنتي درتي لا ماتريكولاسيون ولكن تبدلات شي حاجة كيخصك حتى هي تسجلها، حتى هي ديكلاري بها. تو شونجمون او موديفيكاسيون، أي تغيير أو تعديل se produisant dans les faits prescrits dans l'immatriculation، أي تغيير أو تعديل ترى في هذاك الشيء اللي عطيتي النهار الأول وتقيد في الريجستر دو كوميرس ديالك، doit faire l'objet d'une déclaration modificative، خاصو يكون يدار ليه واحد البيان تعديلي dans le mois de leur réalisation، في الشهر اللي درتي فيه داك التغيير خاصك ديكلاري بهذا التغيير. Cette modification peut concerner aussi bien l'état de la personne du commerçant، هاد التغيير هذا يقدر يكون كيخص الشخص ديال التاجر، الحالة المدنية ديالو تبدلات، l'incapacité ولا غير قادر،
لانكومباتيبيليتي ولا كيزاول واحد المهنة اللي ما كتسمحش ليه دير التجارة، اي لي زاكت اوسي ليي ا سون اكتيفيتي كوميرسيال، ولا شي حاجة اللي هي متعلقة بهذاك النشاط التجاري ديالو، والقرارات القضائية اللي تنطقوا عليه هو على داك التاجر. اخيرا عندنا لا رادياسيون اللي هي التشطيب من التسجيل التجاري peut être requise de deux façons، تقدر دار بجوج طرق، يا اما عن طريق التاجر بنفسه، وهذه فوقاش كطرا quand ce dernier vient de cesser d'exercer son commerce، مني هاد الاخير هذا اللي هو التاجر كيحبس على مزاولة هذاك التجارة ديالو، و par ses héritiers s'il vient de décider، ولا من طرف الورثة ديالو إلا كان يلاه مات sans qu'il y ait cession de fonds de commerce، بلا ما يكون البيع ديال هذاك الأصل التجاري. toutefois la radiation هاد التشطيب ne peut avoir lieu que si les inscriptions sont apurées et les créanciers gagistes informés. هاد التشطيب هذا ما نقدرش نديروه حتى يتم المسح ديال التسجيلات وابلاغ هذوك الدائنين، دوك الناس اللي كيتسالوك الفلوس عاد باش يمكن دار هاد التشطيب هذا من السجل التجاري. par l'ordonnance du président du tribunal، ولا بأمر من رئيس ديال المحكمة. la radiation peut également s'opérer d'office، هاد التشطيب يقدر يدار تلقائيا par le greffier، هذاك الكاتب en vertu d'une ordonnance du président du tribunal، بموجب واحد الأمر كيصدر على رئيس المحكمة. dans les cas suivants، في هاد الحالات هادو la déchéance d'un commerçant، واحد الكوميرسون ولا déchu تحكم عليه بلا ديشيونس اللي كنا شفناها قبل، هما لي كونديسيون tenant à la personne المصادرة suite à une décision judiciaire passée en force de choses jugées. هاد لا ديشيونس ديال واحد التاجر، المصادرة ديال واحد التاجر تبعا لواحد القرار قضائي اللي ولا نهائي ما بقاش فيه النقاش، ولا لو ديسي دوبوي بلوس دان an، ولا شي واحد مات اكثر من عام هادي، ولا لا سيساسيون افيكتيف دو لاكتيفيتي دوبوي بلوس دو 3 ans، ولا الوقف الفعلي ديال هذاك النشاط اكثر من 3 سنين هو ما خدامش هذاك النشاط، ولا لا clôture d'une procédure de redressement ou de liquidation judiciaire، ولا إغلاق عملية إعادة التنظيم أو التصفية الإجبارية. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي دوينا عليه اليوم. كنتمنى لكم التوفيق في الامتحانات ديالكم. الدروة كيبغي يتحفظ، ولكن الا كنتي حافظو وفاهمو كيسهل. حتى نهار الامتحان الا كنتي كدوز وتحط لك واحد السؤال ومشات عليك ديك الحفاظه، كيبقى عندك واحد الشاش في راسك، تقدر الا كنتي فاهم تقدر دير الاسلوب ديالك وتشرح به داكشي اللي فهمتايا وتاخذ لا نوت ديالك. الا ما فهمتوش شي حاجه ديروا لي في لي كومونتير الاسئله ديالكم، غادي نجاوبكم ان شاء الله عليهم. الا عجبكم هذا الفيديو شاركوا مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا. كنتمنى لكم التوفيق مره اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.